ويا مساء الخير ومساء العافية على قلوبكم حبايب قلبي، شلونكم شخباركم؟ إن شاء الله الكل بخير والصحة وعافية. طبعا أقول للمتابعين الجدد اللي دخلوا على القناة، أقولهم شرفت بكم قناتي وحياكم الله وأهلا وسهلا بكم. طبعا كبرت قناتي بكم وإن شاء الله راح تكبر بفضلكم. أشكركم هواي هواي وأهلا وسهلا بكم مرة ثانية. وطبعا نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي عندي هنا سمكة أنا متبلتها بخل التفاح وبالليمون والملح ومغطية عليها، فهسه جيت راح أبدي أشويها. طبعا هم راح أضيف عليها ليمون، راح أعصر عليها ليمون وأضيف الخضروات عليها. أنا هواي عندي طرق بشوي السمك، بس كل ما أشوي سمك وياكم أشويه بطريقة مختلفة. هاي هنا رشيت عليه ملح، ومثل ما جاي تشوفون هم ضفت عليه ليمون. وهاي الخضروات عندي مقطعتها قطع كبار على مود من تنشوي تقدرون تاكلوها ويا السمك. وهاي رشيت عليها ملح بنات، يعني ملحت الخضروات كلها مثل ما جاي تشوفون. راح أخليها قبل الغداء بنص ساعة يلا أشويها. هاي هنا عندي راح أسوي مرق الفاصولية بس بدون لحم. ضفت هنا بصل ودهن، قصدي زيت. وهاي هنا أنا ضفت الثوم. وهاي هنا البهارات المشكلة على مود تعطيها طعم خرافي كطبخ المطاعم والله. هاي هنا ضفت المعجون، أنا طبعا معودتكم أفور المعجون وياكم على مود تطلع الريحة مال المادة الحافظة بالمعجون، بس المرة مستعجلة فحمسته حمس على السريع. هاي خليتها 5 دقايق أحمس بيه على مود كل الريحة مال المعجون تطلع منه. طبعا أنا سالقة ويا الفاصوليا ثوم. وهاي ضفنا الفاصوليا عليها بنات. هذا الثوم اللي قلت لكم أنا سالقته وياها. طبعا أنا ضفت راس عامر لكن تفلش بالسلق. هاي راح نضيف عليها مي وملح ونخليها لحد ما تفور. هيك تفور كم فورة بنات، أهدر عليها ربع ساعة على مود تستوي عدل، تعطيكم طعم خرافي. هاي عندي هنا المي للتمن، راح أضيف عليه الهيل، أضيف عليه القرنفل، هاي البسامير بنات، والورق الغار. طبعا يعطيها طعم خرافي، جربوا ما راح تندموا. طبعا على الكبس أنا أضيفن عليها هيك، والبازل هم أضيفن عليه هاي المواد. هاي هنا أنا ضفت الملح وراح أغطي عليها بنات لحد ما يفور المي. هاي بعد ما فار المي عندي بنات. هذا التمن أنا غاسلته ومنقعته، وقبل لا أضيفه بالقدر يعني نشفته تنشيف عدل على مود شنو بنات ما يلكلك عندكم. اكو بيها ناس تجيبه هو والمي مالته وتضيفه، بس هذا يلكلك غلط. واذا يعني تضيفوه هو والمي وتتابعوا لا ما يلكلك. بس انا احب هاي الطريقة، احب كل شيء اضبط عندي، شكو شيء يعني اطبخه احب اضبطه. يعني هاي الطريقة المضبوطة اللي يعني من باب التحفيز للبنات المبتدئات اللي توهم الزوجات، يعني ما أعلم البنات اللي شاطرات وطبخن من زمان. هاي هنا راح أسوي خلطة السمك بنات. طبعا أنا هواي مسوية وياكم خلطات، ادخلوا على القناة وشوفوا. هاي هنا أنا شوية معجون، خليت شوية مو هواي. وطبعا هاي عصرة ليمون، أو تضيفون ملح الليمون إذا ما عندكم ليمون متوفر بالبيت، ضيفوا ملح الليمون مو مشكلة، كله يرهم. هاي رشة ملح عليها خليت. وهاي الزيت ضفت لها شوية زيت، راح أضيف لها خل التفاح شوية، طبعا هو خالص البطل عندي. طبعا أنا خل التفاح أستخدمه حتى للخشني الباقي السمك الصغار، لأي سمك الحمام دائما أستخدم هذا الخل، يعطي طعم للسمك مو طبيعي. هاي شوية شطة على مود تعطيها حرارة. وطبعا ما أستغني عن بهارات السمك، عن بهارات الطرش قصدي. هاي بهارات الطرش بنات تعطي طعم للسمك الشوي غير شكل.
طبعا أنا دائما أسويها بهارات الطرشي. هاي هنا كملت عندنا الخلطة بنات، وخلينا نروح نشوف التمن استوى لو بعده. وهاي التمن لعب الطباخ لعب، شوف شو مسوي بهنا، تقول قنبلة مفجورة، مو مشكلة، خلينا نقضي وننظفه. هاي بعد ما بزلنا التمن بنات ضفت الزيت وراح أضيف شوية بصل على مود نكبس التمن وياه. طبعا بنات هواي عندي تصوير ولاغيت الكاميرا بسبب يزن خطية مشلب رجلي بالحجلة ومشلب رجلي. طبعا دوم هو وين ما أروح هو وراي. وهذا التمن نشفناه وجبناه بنات. طبعا شوية ينجاس عند البصل، هو المفروض ما ينجاس، المفروض بس أدبله، لكن مثل ما قلت لكم ايد بطبخ وايد بيزن. وهذا التمن شوفوا شلون بقى ينثر تنثر بنات، لان شنو الطريقة مالته مضبوطة. طبعا هو البزمكي يطبخ نفسه بنفسه، بس بأنواع، اكو نوع ينجح عندكم واكو نوع يخرب عندكم واكو نوع حبايته ضخينة تصير، بأنواع هواي. وهاي بعد ما قلبنا التمن بنات راح اضيف له شوية من الزعفران، لون الزعفران شوية راح اضيفه مو هواي، كيفكم تضيفون لون شو اسمه صبغ اللوزينة، تضيفون شوية بهارات بكيفكم، بس انا ما احب النشاز بالتمن، احب اضيف لون واحد وقليل، ودائما اضيف الاصفر ما اضيف هواي، يعني ما احب نشاز وهوسة. طبعا انا مخليه فحم على هاي العين، لكن من خليت الفحم من القدر ما مصورة الكاميرا. شوفوا لي شوية ضفت مو هواي، على مود تطلع حباية وحباية، ما أحب نشاز. التمن ما يحلى إذا يعني شوية قليل تخلوا له لون، ما شلون اكو بيها ناس تخلى أحمر، هاي يعني كل من وذوقه كل من وطريقته. وشوفوا لي الفاصوليا بعد ما هدرتها، شوفوا لي الثخن مالتها، شوفوا لي لونها شلون طلع طبيعي. طبعا أنا جهازي طبيعي وما أغير بالألوان، لأن هو جهازي أصلا عادي، يعني كل شيء طبيعي قدامكم. والعفو أنا ما عندي مايك، شوفوا لي هذا الدخان منين يطلع، هذا الفحم أنا خليته بنات. أنا ما عندي مايك من أحكي شوية الصوت ما أدري شلون يطلع، إن شاء الله على الطلعة الجاية أشتري مايك. هاي بعد ما استوت عندنا السمكة نص استوى، شوفوا الخضروات عندنا شلون استوت. طبعا هي استوى، هي راح أدهن بيها شوية دهن بنات، ما أدهنها هواي ولا أخلي عليها هواي هوس وتحترق، لا هي دهنة خفيفة كلون وكطعم يعني، وخلاص أرجعها للفرن 10 دقائق وأطلعها. هذا عندي التتبيلة راح أضيفها فوق الخضروات، بس على الطماطة فقط ذبيتها لأن شوية ريحة البهارات الطشة طيبة بيها، فقلت ليش أذبها، راح أخليها فوقها. وهذا البصل الشو بنات جربوه يجنن ويا السمك، إذا مشوي يجنن مو طبيعي. وكل وصفة تجربوها صحة وعافية على قلوبكم حبايب قلب، وإن شاء الله كل شي يعجبكم. وهذا غدانا اليوم، تمنيتكم ويانا وسهمنا وسهمكم ألف ألف عافية حبايب. شوفوا لي التمن بنات شلون نثرت نثر، وإن شاء الله تجربوه راح يعجبكم. طبعا ريحته ما أحكي لكم عنها. هاي هنا مسوية زلاطة، هنا مخلية طرشي روبة، يعني قاسمة الله خير وبركة. وهاي شكلها النهائي بنات، تيجي دايبة ذوب تمنيتكم ويانا. هاي بنات أنا أحب أصوره هو على الكاونتر، ما أدري ليش، يعني هاي طبيعتي هاي. ومو تنسون باللايك والاشتراك، وكل واحد يشوف القناة يشاركها على أصدقائه، لأن أنا ما عندي انستغرام. طبعا هاي حكيتها 1000 مرة، ما يحلى الغدا إذا ما وراه استكان شاي بالجوز. باي باي، ألتقيكم بفيديو جديد، وألف ألف ألف سلامة. باي.
ريحانة تقول لكم باي باي.